نما إلى علمي أن أخا مصريا يشكو من الجفاء والاستخفاف من بعض الناس، فقلت لا بد أن أؤدب بعض السفهاء وأن أقلم أظفارهم وأن أخبرهم ما هي مصر، وماذا تعني مصر، ومن هم المصريون، وماذا يعني وادي الكنانة أو وادي النيل. إن مدحي لمصر وثنائي على مصر كمدح الأعرابي وثناء الأعرابي للقمر. من أين أبدأ يا مصر، وكيف أتحدث، وبأي لسان أنطق؟ إنني سوف أدخل التاريخ من أوسع أبوابه إذا ذكرت مصر، وإن الدنيا سوف تصفق لي ويصدقني الدهر إذا ذكرت مصر. مصر المسلمة التي شكرت ربها وسجدت لمولاها، مصر التي قدمت قلوبها طاعة لربها وجرت دماؤها بمحبة نبيها عليه الصلاة والسلام. إن لك يا مصر في عالم البطولة قصة، وفي دنيا التضحيات مكان، وفي مسار العبقرية كرسي لا ينسى أبدا. دخلت مصر في الإسلام طوعا، ودخل الإسلام قلب مصر حبا، وأحب المصريون ربهم تبارك وتعالى فذادوا عن دينه وحموا شرعه ونشروا منهجه، وأحب المصريون محمدا عليه الصلاة والسلام كأشد ما يحب التلاميذ شيخهم، والطلاب أستاذهم، والأبطال قائدهم. معذرة يا مصر، إن بعض السفهاء لا يعرفون هذه الوحدة التي ألفها محمد عليه الصلاة والسلام. إنهم لم يدخلوا جامعته الكبرى التي جعل أعضاءها كل خير في الدهر وكل إنسان في المعمورة. معذرة يا مصر، يا أرض الأزهر الوضاء، ويا أرض البطولة والفداء، ويا أرض العبقرية والأذكياء. أنا أعلم أن في الشعوب فسقة ومجرمين، وأنهم لا يستحقون الثناء، ولا أستثني شعبا، ولكن تبقى الكثرة الكاثرة من المؤمنين المصلين العابدين المضحين الطاهرين. فحق علي على منبر محمد عليه الصلاة والسلام أن أشكر أتباعه في مشارق الأرض وفي مغاربها، في مصر وفي غير مصر، هنا وهناك، اليوم وغدا وأمس. أي جامعة في الدنيا تحمل الثقافة ليس فيها مصر؟ وأي مؤسسة علمية في المعمورة ليس فيها مصر؟ وأي مسار ثقافي لم يشارك فيه المصريون بعقولهم وأبصارهم وبصائرهم؟ أنزلت سفينة الفضاء الأمريكية على سطح القمر بقدرة الواحد الأحد ثم بعقل المصري. أصاب المسلمين في عهد عمر رضي الله عنه وأرضاه قحط أكل الأخضر واليابس عام الرمادة، كانت الدنيا تفوح، وقال عمر في تلك الأيام: والله لا آكل سمنا ولا سمينا حتى يكشف الله الغمة عن المسلمين. وبقي مهموما هما يتأوه منه ليلا ونهارا. نزل الأعراب حوله في العاصمة الإسلامية المدينة المنورة بخيامهم، كان يبكي على المنبر عام الرمادة وينظر إلى الأطفال وهم يتضورون جوعا أمامه، وود أن جسمه خبزا يقدمه للأطفال، فأخذ يقول: يا ليت أم عمر لم تلد عمر، يا ليتني ما عرفت الحياة،
يا عمر كم قتلت من أطفال المسلمين، لأنه يرى أنه المسؤول الأول عن الأكباد الحرة والبطون الجائعة. وفي الأخير تذكر عمر أن له في مصر إخوانا في الله، وأن مصر بلدا معطاء سوف يدفع الغالي والرخيص لإنقاذ العاصمة الإسلامية. وكان والي مصر عمرو بن العاص كتب له عمر رسالة اسمع نصها: بسم الله الرحمن الرحيم، من عمر بن الخطاب أمير المؤمنين إلى عمرو بن العاص، أما بعد فواغوثاه واغوثاه واغوثاه والسلام. وأخذها عمرو بن العاص وجمع المصريين ليقرأ الرسالة المحترقة الملتهبة الباكية المؤثرة أمامهم. ولما قرأها عمرو أجاب عمر على الهواء مباشرة وقال: لا جرم والله لأرسلن لك قافلة من الطعام أولها عندك في المدينة وآخرها عندي في مصر. وجاد المصريون بأموالهم كما يجود الصادقون مع ربهم، وبذلوا الطعام وحملوا الجمال، وذهبت القافلة تزحف كالسيل وتسير كالليل، تحمل النماء والحياة والخير والرزق والعطاء لعاصمة الإسلام. ودعا لهم عمر وحفظها التاريخ لهم حفظا لا ينساه أبد الدهر. دخل التتار العالم الإسلامي فاجتاحوه ودمروه، هدموا المساجد ومزقوا المصاحف وذبحوا الشيوخ وقتلوا الأطفال وعبثوا بالأعراض، بل دمروا عاصمة الدنيا بغداد وزحفوا إلى مصر ليحتلوا مصر. وخرج المصريون وراء الملك المسلم قطز، الملك المسلم قطز الذي يحمل لافتة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وكانت عين جالوت، والذي حث الناس على القتال هو العالم بل سلطان العلماء العز بن عبد السلام. والتقى التتار الأمة البربرية البشعة التي لم يعلم في تاريخ الإنسان أمة أسرس ولا أقوى ولا أشجع من التتار. التقوا بالمصريين المسلمين بجيل محمد عليه الصلاة والسلام، ولما حضرت المعركة والتقى الجمعان قام قطز فألقى لأمته من على رأسه وأخذ يهتف في المعركة: وإسلاماه وإسلاماه وإسلاماه. فقدموا المهج رخيصة وسكبوا الدماء هادرة معطاءة طاهرة، وانتصر الإسلام وسحق التتار ومنيوا بهزيمة لم يسمع بمثلها في التاريخ. إنها بطولات أريد منها أن أصل إلى كلمة واحدة: أن أقول للمحسن أحسنت، وأن أقول للمسيء أسأت، وأن أعلم الجهلة التاريخ، وأن لا ينشأوا مرة ثانية على عرق جاهلي جنسي لا يتصل بلا إله إلا الله محمد رسول الله. أتى العدوان الثلاثي الغاشم يريد اجتياح مصر، وخرج المؤمنون بعقيدتهم وتوحيدهم يدافعون الدول الثلاث. خرجوا يهتفون مع صباح مصر: أخي جاوز الظالمون المدى، فحق الجهاد وحق الفدا، أنتركهم يغصبون العروبة أرض الأبوة والسؤددا، فجرب حسامك من غمده فليس له اليوم أن يغمدا. وسحقوا العدوان الثلاثي، واندحر العميل الغادر الغاشم بنصر الله ثم بضربات المؤمنين. كلكم يعلم
أن العالم الإسلامي حارب إسرائيل ما يقارب 40 سنة، فكانت مصر أكثر الأمة جراحا، وأعظمها تضحية، وأكبرها إنفاقا، وأجلها مصيبة. قدمت آلاف الأبناء البررة المؤمنين، وقدمت الملايين، وقدمت الدماء، وقدمت الرأي. ولمصر في قلب الزمان رسالة